دونك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الإخوة، مرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نتعلموا حاجة جديدة ونخليونا نتعلموها. غادي ندير واحد ان بتيت اكزرسيس. دونك فوالا ان بتيت اكزرسيس هنا هو كيقول لك اسيدي رياليزي ان كونتور، فقط ان كونتور اسانكرون كي فونكسيوني في الفرو مونطون موديلو 5. اي ابخي دير لي واحد رياليزاسيون كونتور اسانكرون ولكن فرون في دوزيام ايطاب فونكسيوني في الفرون ديسوندون موديلو 10. مزيان. دونك غادي نبداو دابا بلو بروميير 5 موديلو 5. مزيان نحيدو هاد 5. دونك لو بروميير فوالا مباشرة ملي كتسمعو شي حاجة سميتها رياليزاسيون ان كونتور اسانكرون موديل كونتور اسانكرون، الا كان فرو مونطون غادي تجيو لهنا توجور حطوا لي لي غولاسيون اللي هي مهمة. دونك عندنا جي ايكال هكا ايكال 1. دوزيام حاجة اللي هي كي ايكال كيو تي ايكال كيو تي موان زان، ولكن لو بار ابخي اشنو عندنا؟ بما ان عندي اسانكرون فرو مونطون والكونتور، اشنو قلت لكم؟ الديكونتور هو اللي كيكون ترونكيل. دونك الفوق غيكون ني با ترونكيل. دونك غادي يكون عندنا اش اي et les reçoit quoi QI moins 1 ولكن لو بار. دونك فوالا دونك هادشي هو اللي كيهمني. باش علاش كلشي هادشي؟ حيت لو باسكول جي كا توجور هنا كنهضروا على جي كا عنده 3 ديال لي زونطري، واحد جوج عنده 3 ديال لي زونطري. خاصني نعرف كيفاش غادي نربطهم. دابا عندك الدوزيام ايطاب شنو هي؟ اللي كتعطي لك موديلو 5. دونك ملي كيقول لك اسيدي موديلو 5، دونك اشنو قلت لكم؟ توجور كتاخذوا هذا الرقم اللي هنايا 5 وكتنقصوا منه 1، دونك يقال 4. ومن بعد كتشوفوا هاد 4 مكودي لو مينيمالمون شحال من بيت. دونك 4 شنو هو؟ 1 0 0. دونك شحال من بيت عندنا؟ 3 ديال لي بيت. دونك بما ان عندنا 3 ديال لي بيت، دونك شحال خاصنا من باسكول جيكا؟ خاصنا 3 ديال لي باسكول جيكا. فوالا ابخي انت غادي تراسي هاد لي باسكول جيكا. فوالا دونك ها واحد ابخي الثاني après هالثالث. فوالا دونك توجور لي كي مع كي بار après جي كا. après شنو غادي ندير هنا؟ غادي ندير اش. علاش؟ حيت هنايا قلت لكم فرو مونطون. دونك جي كا كي بار après كي après كي بار après عندنا جي après عندنا هنايا كا après اش après عندنا اش. مزيان. دوزيام ايطاب خاص تلي ليا وما نساوش توجور الريزيت، ما نساوش الريزيت دونك هنايا اللي فونكسيوني في 1 الا درت هنايا بار اللي فونكسيوني في 0. دونك هنايا توجور كنعطيو ليه 1 لو بروميير ايطاب 1 حيت كنهضرو على كونتور ولا دي كونتور. كنهضرو هنايا كونتور اسانكرون 1. مزيان. et après خاصني سينيال دورج. منين غيجيبو من كيبار. ها هي كيبار هي اللي غادي تعطيه سينيال دورج. كيبار هي ان هذا انا اللي كنعطيه. دونك غادي نعطيه واحد السينيال دورج اللي هو فونكسيوني في الفرو مونطون. فوالا دونك فوالي تراسيت. دابا باش تراسيت اللوجيغرام. دابا هذا اللوجيغرام. دونك هذا راه اللوجيغرام. مزيان. دابا تراسيت اللوجيغرام. دابا خاصني لو كرونوغرام. مزيان. ولكن افون دو تراسي الكرونوغرام اش هادشي؟ دونك واش هاد الباسكول؟ دونك هادي توجور كي 0 كي 1 ابخي كي 2. مزيان. واش هاد الكونتور ملي غيحسب دونك ملي كنهضر انا على الموديلو 5، دونك هو غيحسب لي كيكونتي ليك من 0 حتى لهاد الرقم حتى 4. اون فوا كيوصل 4 خاص يرجع عاوتاني للزيرو. اون فوا كيوصل 4 خاص يرجع عاوتاني للزيرو. 1 2 3 4. الا بغى 5 عنده هي الزيرو. ابخي 1 2 3 4 5 6 7. فوالا حتى 4. دونك توجور لو كونتور كيكونتي ليك من 0 حتى 4.
واش هاد لي كونتور الا رسمت دابا بهكا خليتو، الا رسمت اللوجيك راه غيحبس ليا من 4. لا ما غاديش يحبس لك من 4. فين غيحبس؟ غيحبس لك في لو ديرنيير اللي هو 7. غيحبس لك من 7 لو ماكسيموم. عندك 1 2 ها 3. دونك 2 على بويسونس هذاك النومبر كيقال 2 على بويسونس هذاك النومبر موان زاد هذاك لا فالور فاش غيحبس. دونك 2 على بويسونس 3 هي 8 ناقص 1 هي 7. هو يحسب لك من 0 حتى ل 7. هذا دابا ما غيحبس لك حتى ل 7. انا بغيتو يحبس ليا عند 4 ياسر، ما بغيتوش يمشي ليا ل 7، بغيتو يحسب ليا حتى 4، حيت هذا الشيء اللي طلبت منك. موديل 5 كيعني انه كيحسب لك من 0 حتى 4، هي ان هذا النومبر موانزل من 0 حتى ل 4. ولكن انا دابا كيفاش غادي ندير ليه باش نرجعو اوتوماتيكمون اون فوا يكمل 4 يافيشي ليا 4، ما يافيشيش ليا 5، وليو باش يافيشي ليا 5 يافيشي ليا 0 عاوتاني، ومن بعد يعاود يحسب. كيفاش غادي ندير؟ دونك كاينه هنا واحد الحاجه زوينه اللي هي هادي، غادي نتحكم انا في الريزيت ديالي. اي اون فوا غادي يوصل الربعه الا بغا يافيشي 5 هي الزيرو. اون فوا يوصل ل5 خاص تاكتيفا الريزيت، خاص يتميزا زيرو باش يعاود عاوتاني. ولكن كيفاش غادي ندير؟ دونك هادشي اللي غادي نتعرفوا عليه. فوالا دونك هادشي غادي نمسحو. مزيان. دونك اشنو قلت لكم؟ الكونتور ديالك غيحسب لك من 0 1 2 3 4 5. عنده خاص يدير ليا الزيرو، خاص هنايا 5 اوليو باش 5 خاص افيشي ليا الزيرو. ابخي 1 عاوتاني 2 3 4 0 اي ابخي سو دو سويت. مزيان. دونك الزيرو في 3 ديال البيتا شنو هي 0 0 0. دونك توجور هذا هو كي 0، هذا هو كي 1، ابخي هذا هو كي 2. مزيان. 0 0 1 شنو هي 0 0 1، ابخي 2 اللي هي 0 1 0، ابخي 3 0 1 1، 4 اللي هي 1 0 0، 5 شنو هي 1 0 1. انا بغيتو اون فوا بغي افيشي ليا 1 0 1، شنو غيافيشي ليا؟ خاص افيشي ليا 0 0 0. كي غادي ندير ليها؟ دونك كما قلت لكم غادي تلعبوا على الريزيت، ولكن خاصني واحد السيركوي لوجيك ولا واحد لابورت بالضبط، لابورت دي بورت لوجيك اللي اون فوا تكون في كي 2 1 وتكون في كي 1 0 وتكون في كي 0 1 يعطيني 1. وهذيك 1 غادي نربطها مع الريزيت. اون فوا الريزيت غيكون فيها اش غيوقع؟ غادي يطلع فيشي ليا الزيرو. دونك هذا هو لا سوليسيون. مزيان. دونك اشنو هي لابورت لوجيك اللي غادي يكون ضروري كيقول لك الا بغيتي 1 خاص تعطيني كي 2 تعطيني فيها 2، وكي 1 تعطيني فيها 0، وكي 0 تعطيني فيها 1 باش نخرج لك واحد. دونك توجور هذيك اللي كتبزز اللي كتقول لك هذه خاص هي لابورت اي. توجور هي لابورت اي. مزيان. هذه هي السورتي ديالها. دونك واحد لونطري ديالها هي كي 0، دوزيام اونطري ديالها ندير بعدا تروازيام اونطري ديالها هي كي 2، ولكن دوزيام اونطري ديالها هي 0. الا دخلتي هنا 0 غتخرج لك دائما 0. دونك لا انا بغيت لو بار ديالها. دونك لو بار ديالها هي هادي، غادي نستعمل لابورت نو اللي غادي نعطي ليها كي 1. اون فوا غادي يكون في كي 0 اف، اون فوا غيكون في كي 0 1، ها هي 1، ويكون هنايا 0. دونك 0 اشنو غيطلع هنايا 1، كي 1 طلع فيها 1. دونك اش غي 1 1 1 هذا غتافيشي لك 1. نشوفوا دوطخ كا. الا كان هنا 0 0 0، الا كان هنا 0 غتافيش توجور 0. هنايا عاوتاني كي 2 الا كان هنا 0 0 ما غاديش تافيشي لك 1 الا في هاد لوكا. هنايا عاوتاني نشوفوا هنا واش يقدر تافيشي ليا لا، حيت كاينه كي 0 عطيتي ليها 0 هذا توجور غادي تافيشي لك 0. اي ابخي شنو غادي ندير؟ هذه غادي نربطها مع الريزيت. منين هذه اوليو باش انا ندير هنا كي 0 اشنو غادي ندير؟ فوالا نمسح هادشي. فوالا دونك هذه فريمون خاصني نجيب السورتي اللي هي كي 0. ها هي كي 0، هذه هي كي 0. ها هي
ها هي كي زيرو. ابخي هنا شنو عندنا كي ان، ها هي كي ان. ابخي هذه شنو هي كي دو، ها هي كي دو. اون فوا هذه متى غادي تعطيك ان، حسبوها شوفوها نيشان. امتى اف لابورت اي، امتى هذه كتساوي ان، ديروها. ها هي شنو هي كي زيرو فوا شنو لو بار ديال كي ان، كي ان بار مضروب فاش في كي دو. هذه في اس دي بي، اس دي بي. هذه عوضوا لي خرجوا من الفالور باش نمسحها باش تبان لكم مزيان، حيت هادشي عوج. اس دي بي هادشي اللي ديجا تعلمناه في الشابيتر جوج مازال. دونك اف ايكالا كومبان ايكالا كي زيرو، ها هي كي زيرو. ولكن فيت اتونسيون ماشي كي زيرو، حيت خاصكم تنتبهوا لو بوا لو بلي فور ولو بوا لو بلي فيبل. ها هي هكذا، هذا هو لو بوا لو بلي فور اللي هو كي دو. دونك توجور خاصني نبدا بكي دو. كي دو ها هي كي دو. ابخي الوسطاني اللي هي كي ان، ولكن لو بار ديالها حيت كاين هنايا لو بار. ابخي مضروب في كي زيرو. شوفوا لي هذا اون اس دي بي، بما ان شنو هو هذا راه سون دو برودوي. مزيان عطيني لي فالور. بما ان هنا هو اشنو كيقول لي؟ كيقول لك اسيدي الا كانت ا ايكالا ا زيرو اشنو غادي ندير؟ غادي ندير ا بار، وإلا كانت ا ايكالا ان غادي نحط ا. فيما لقيت انا ا غادي ندير فيه واحد، فيما لقيت ا بار غادي ندير فيه زيرو. هنا شنو لقيت؟ ا اللي هي ما فيهاش لو بار، دونك هنايا واحد. هذه لقيت فيه لو بار دونك زيرو، هذه لقيت فيها واحد سون بار دونك ان. واش شنو هي هذه؟ فهي خمسة. دونك هذه غادي تفونكسيوني فقط في خمسة. مزيان شتيها؟ غادي تفونكسيوني ليك فقط في خمسة. سي دونك هذه هي لا سوليسيون. اون فوا الكونتور ديالك غادي يحسب، اون فوا غادي تطلع هنايا ان ويطلع هنايا زيرو ويطلع هنايا ان، اش غيوقع؟ ميزا زيرو. غادي شي كلشي غادي ترجع عاوتاني ا زيرو، غادي ترجع ا زيرو. غادي عاوتاني نحسب واحد جوج ثلاثة أربعة، أربعة زيرو واحد جوج ثلاثة أربعة، أربعة زيرو واحد جوج ثلاثة أربعة، أربعة زيرو إكسيتيرا. هذا هو الكونتور موديلو 5. مازال هذا اون سول سوليسيون، واحد السوليسيون. مزيان. السؤال دابا حنايا دائما كنقلبوا على لا مينيميزاسيون. لا مينيميزاسيون هو التبسيط نبسطوا الامور. دونك واش كاين دوطخ سوليسيون؟ اوليو انا باش نستعمل واحد لابورت ديال 3 ديال لي زونطري كناكل الثمن ديالها غالي، ونزيد عليها واحد لابورت اخرى ديال نون الثمن هذا عاوتاني غالي، هذه كدير 10 درهم، هذه كدير 15 درهم. باغابوغ واش كاين شي حاجه بسيطه باش ما نخسرش انا 10 درهم على 15 درهم اللي هي تقريبا 25 درهم؟ انا بغيتها شي حاجه ب 10 درهم، ولي باش نخلص انا 25 درهم نخلصها 10 درهم. دونك واش كاين السوليسيون؟ اييه اسيدي كاين السوليسيون. كيفاش؟ دونك هذا هو السوليسيون. مزيان. لا سوليسيون هي كالتالي، غادي تجي لهذاك الرقم اللي بغيتي اون فوا توصلو باش يطلع لك الزيرو. شنو هو هذا؟ هو 5. دونك غادي تشوف اش من لي بيت اللي هما ديفيرونت مع الاخرين. دونك واش كاين شي رقم من هنايا من الفوق من هنا حتى لهنايا عنده كي 2 ديالو ايكالا 1 و كي 0 ديالو ايكالا 1 او ميم طون؟ واش كاين؟ شوف واش كاين. ها هي هذا عنده كي 2 ايكالا 1 ولكن عنده كي 0 ديالو ني با ايكالا 1. هذا ما كلشي زيرو. دونك اوليو نتايا باش تخدم اي ديال جوج اي ديال جوج اي ديال جوج ديال 3 ديال لي زونطري غتخدمها اي ديال جوج ديال لي زونطري. علاش بدات ركزت على ان؟ حيت ان الا خديت انا فقط، الا خديت هذا الا خديت هذا، واش كاين دوطخ رقم اللي عنده لو ديغنييغ بيت ايكالا 1 واللي قبل منه ايكالا 0؟ ها هو 4. الا خديتي انت فقط هذه اي فوا هو يوصل ل 4 ما غاديش افيشي لك كاع 4، غير افيشي لك هنايا 0 اوليو دو 3 اوليو دو 3 اوليو دو 4. هذا هو 3 وهذا هو 4. اوليو دو 4 هو غيافيشي لك 0. انا بغيتي افيشي لي 4 ومن بعد 0. هذا دونك ما خدامش. دونك نفترض الا خديت هذا، واش كاين شي نومبر من هنايا الا الوسطاني لو بيت ديالو الوسطاني قال 0
و لو بروميير بيت ديالو يقال 1 كاين ها هو هاي دونك 1 اوليو باش يافيشي لك 2 3 هو اون فوا 0 ها هو تاي 0 0 0 0 لا انا بغيتو يوصل حتى ل 4 اوليو باش يافيشي لي 5 يافيشي لي 0 دونك هذا هو لا سوليسيون. داكشي علاش انا خديت هادوك اللي مختلفين. واش كاين شي بيت اسيدي كي 2 ديالو يقال 1 و كي 0 يقال 1 ما كاينش اسيدي فقط كاينها 5. دونك اوليو انا باش نستعمل واحد لابورت ديال نون اي ديال 3 زونطري مع واحد لانفيرسور انا فقط غادي نستعمل ان سول اونطري وتكفي بالغرض باش ندير هاد الميزه 0. دونك فوالا هذا راه ماشي خطا الا درتيه الاستاذ هكا راه ماشي خطا هادشي اللي درتيه راه صحيح ولكن انا لو كيسيون سي د لا كيسيون ديال لوبتيميزاسيون. انا بغيتها السيركوي ديالي يكون اوبتيميزي يكون داكشي رخيص الثمن ديالي يكون رخيص ويدي ليا نفس الدور فوالا. دونك اش غادي ندير غادي نحاول نمسح هادشي كلشي هذا راه صحيح هادشي صحيح ولكن بغيت لوبتيميزاسيون اسيدي. دونك فوالا دونك اوليو انا فقط غادي نعتمد على كي 2 مع كي 0. دونك ها هي كي 2 ابخي دونك هذا ما بقيتش محتاجو. دونك فوالا هذا ما بقيتش محتاجو فوالا هذا انا ما بقيتش محتاجو فوالا. دونك توجور هذا غادي تبقى اي فوالا توجور هذا غادي يبقى. دونك شنو غادي ندير فقط انا غادي نزيد واحد لابورت اي ولكن عندها فقط 2 ديال لي زونطري يا ابخي غادي نربطها مع هذه يا ابخي ها هي كي 0 مع ها هي كي 0 مع كي 2 اون فوا غادي تطلع في كي 0 1 ويطلع لك في كي 2 1 هذا غادي تعطيك 1. الا كان هنا 0 هذه واخا نابورت كيل فالور ديال هذه ما غاديش تطلع لك هنايا 1 حيت هذه 1 كتفونكسيونا في 1 ولكن الا جاب الله انا جات لك هنايا بار هادشي خاص تعطيني هنايا 0 باش تميزا 0 الفو فيت اتونسيون اشنو كاين هنا واش كاين ار ولا كاين ار بار. دونك اشنو غادي نديرو دابا غادي ندوزو نكلاسي لو كرونوغرام ديال هاد السيركوي ديالنا غادي نشوفو واش فريمون الا وصل اون فوا غيوصل اشنو كيفاش غادي ندير هاد اللوجيغرام اللي غادي يوصل 4 ويعاود مزيان. دونك غادي نحاول نمسح ليها فوالا. كنتمنى بلي الامور راها واضحه ان شاء الله. الا مازال ما فهمتوش ان شاء الله باقي غادي نديرو موديلو 10 وكاين دوطخ زيكزومبل ان شاء الله اللي غادي نديروهم فين هي كاع هاد السيريا ها هي غادي نديرو هاد السيريا ان شاء الله وغادي تفهموا منه. دونك ايطاب باغ فوالا والامور راها واضحه فوالا. دونك دابا غادي نديرو البروميير شوز توجور في الكرونوغرام كنديرو سينيال دورلوج. هو اول حاجه كندير هو السينيال دورلوج اش ابري لي 3 زونطري لي 3 سورتك ماشي اونطري فوالا. دونك توجور هادي كي 0 كي 1 et après Q2 toujours signal d'horloge ديالنا فوالا. دونك 1 2 4 5 6 7 8 9 فوالا. مزيان دابا هنايا انا غادي نقول لك ماشي في صالحك ما بقاش دير هذيك ملي كتعطى لك واحد الموديل وكيبزز عليك ما دير خاصك دير واحد بواحد دير هذا مع هذا او ميم طون دير هذا مع هذا وهذا او ميم طون. دونك اول حاجه توجور قبل ما تبدا اي كونتور ولا اي دي كونتور الحاجه اللي دائما كنقولها لكم هي ميزه زيرو. دونك دير ريزيت اصلا هذا الريزيت تربطها مع هنايا عاوتاني نعطي ليها واحد لونطري اللي هي هذه واحد اكس وحط فيها 1 باش دار ميزا زيرو. ابخي حيدها حيد هذاك 1 وردو عاوتاني الزيرو يا ابخي الا بغيتي عاوتاني ندير ميزا زيرو عطيه 1 فوالا سي بيان. دونك اش غادي نديرو كي اول حاجه شنو قال لك فرومونطون
دونك هنايا الفخومونطون دونك سينا دغلوج غادي نبازي على الفخومونطون فوالا ها الفخومونطون فوالا ها هي مازال توجور اشنو قلت لكم ميزا زيرو دونك توجور كاين زيرو تي ايكالا زيرو تي ايكالا زيرو خاص يكون عندنا زيرو مازال باش ما يشكلش علينا دي بروبليم دونك فوالا خاصني لو بروميير شنو قلت لكم علي دير هاد لا غولاسيون توجور لو بار ديال ليطاب بريسيدون ليطاب بريسيدون فيها 1 دونك اشنو غيولي فيها دابا 1 هاي اي سو دو سويت فوالا دونك نخليها هادي بما ان المهم نتوما فكروا كيفاش دونك هو غيحسب لك شحال من صفر حتى نديروها من صفر حتى ل 3 نديرو من صفر حتى ل 3 دونك 3 ديال لي بيك ابخي نحبسو باش ما يقطعش لينا هنا هادي دونك ها لو بروميير بيك فوالا ها الدوزيام فوالا ها التروازيام دونك لا حيت هنا نقدر دزت ندير فقط جوج ابخي باش ما يتخربقش ليا هادشي دونك ندير فقط جوج فوالا ندير فقط جوج ابخي هذا اللي فونكسيوني خاصك تعرف عاوتاني اللي فونكسيون دو كوا واش فرومونطون ديال السينيال اللي قبل منه اللي هو هذا ها هو واحد من كبر واش فرومونطون ديالو ولا فروديسوندون بما ان اشنو اش كيت اكتيفا في 1 مزيان في الفرومونطون وباغي الفرومونطون اي باغي 1 دونك هو باغي الان هو فقط ماشي بالضبط في الفرومونطون اي هو باغي الان هو باغي فقط الان دونك اش غيدير دونك هنا خاص يتافيش عليه الان باش يتافيش هنا الان خاص يكون هنا زيرو دونك هذا اللي فونكسيون في الفرون ديسوندون ديال هذا في الفرون ديسوندون ها هي في الفرون ديسوندون فقط في الفرون ديسوندون مزيان دونك هنا يلاه كيافيشي لك فوالا دونك اشنو غادي نديرو هنا في ليطاب بريسيدونت اللي هي توجور زيرو اون فوا غادي يطلع هنايا الفرون ديسوندون غادي يطلع لك لو بار ديال ليطاب بريسيدون هنايا زيرو دونك لو بار ديالها هو واحد فوالا مزيان نديروها هادي نيت واخا ما كاين مشكل نديروها مزيان دونك عاوتاني هادي هي الفرون ديسوندون حتى لهنا مزيان يا ابري هادي عاوتاني اش منين غادي تاخذ اشنو هنايا كتاكتيف في 1 دونك باش يكون هنايا 1 خاص يكون هنا 0 دونك عاوتاني لو فرون ديسوندون ديال هذا دونك حتى لهنايا فوالا في الفرون ديسوندون سا مارش دونك هنايا توجور 0 0 0 0 0 0 0 تا الفرون ديسوندون 0 عاد هو كيطلع الان عاد هو غيطلع الان ولكن افون هادشي كلشي خاصنا نعمرو هنا باش نشوفو فين وصلنا دونك هنايا شوف كاين 1 0 0 après 0 1 0 après 1 1 0 مزيان هاهي دونك هادي شنو هو هذا راه 1 هذا راه 2 هذا راه 3 دونك هذا هو راه 4 هاهي 0 شتيه 0 0 1 دونك ها هي 4 ها هو 4 دابا اشنو غيوقع دابا الا بغى يافيشي اوليو باش يافيشي ليا هنايا دابا 5 اش غيافيشي خاص يافيشي ليا 0 اوليو باش يافيشي ليا 5 خاص يتافيشي ليا 0 اون فوا غادي يجي لو فرومونطون الاولانيه هاد الفرومونطون دابا ديال اكس 5 لو بيك 5 اشنو خاص يتافيشي ليا 0 دونك هنايا هكا كنديرو اون فوا كيجي هاد لو بيك هاي هاد لو بيك اون فوا غادي هو راه دائما مستمر حتى هذا راه مستمر حتى هذا راه مستمر في الزيرو كلشي مستمر في الزيرو اون فوا غادي يجي لو بيك 5 اش غيوقع هنايا غادي يطلع ليا هنايا دابا غادي يطلع غادي نديرو بحال هكا واحد شي ومن بعد خاصو يرجع كلشي للزيرو هكا كلشي اصلا هذا راه كاين في الزيرو يا بخي هذا كاين في الزيرو هذاك كيطلع ها واحد شو من بعد كيرجع دونك هنايا طلع عليك عاوتاني الزيرو هنايا كلشي غادي يطلع على الزيرو كلشي غادي يطلع على الزيرو كنتسناو عاوتاني البيك الاخرى ها هي دائما كلشي هنايا كاين الزيرو ها هي كلشي كاين هنا دابا على الزيرو ها كلشي كاين هنا دابا على الزيرو هنا فيه شنو فيه هنا فيه 0 0 0 دونك خرجت لك الزيرو فوالا هنا خرج لك الزيرو دونك انا كنتسنى لو بيك الثانيه ها هي لو بيك الثانيه ديال الفرومونطون جات دونك اشنو غادي نشوف ليطاب بريسيدونت شنو فيها ليطاب بريسيدونت فيها الزيرو
دونك لو بار ديال لو كوبار ديالها شنو فيها واحد، دونك غادي يطلع لك الواحد. ها هي طلعت الواحد. اي سي دو سويت، اي سي دو سويت. دونك توجور هذا فونكسيون في الفرون مونطون، في الفرون ديسوندون ديالو. دونك ها الفرون مونطون، ها هي الفرون ديسوندون، ها هي الفرون ديسوندون. دونك داكشي اللي غادي نديرو. فوالا هذا توجور كيغيس في الزيرو. اي ابخي ملي غادي يشوف الفرون ديسوندون غادي يدير لو كوبار ديالها. الكو هي زيرو، دونك الكوبار هي ان. غادي يدير هاد لا غولاسيون توجور. فوالا اي ابخي لو فرون ديسوندون ديال هذا. دونك توجور هادي كتستمر في الزيرو، هادي توجور كتستمر في الزيرو. زيرو زيرو عاد هادي يلاه كتطلع. ها هي كتطلع. مزيان نشوف واش غيوقع. نشوفو عاوتاني هنا. ها هي الزيرو، هنايا كاين واحد، هنايا كاين زيرو، هنا كاين زيرو، هنا كاين زيرو، ان زيرو، ان ان زيرو، زيرو زيرو ان. نشوفو عاوتاني هادي ان زيرو زيرو، حيت كاين عندنا كيو زيرو، كيو ان، ابخي كيو دو. كيو ان فيها ان اي لو ريست سون دو. اشنو هو هذا الرقم؟ هو واحد. دونك هذا ان، ابخي هذا دو، ابخي هذا تروا، اي ابخي هذا 4. اي سو دو سويت عاوتاني الزيرو. شوف شنو قلت لكم في الموديل السالك، خاص يمشي ليا من الزيرو حتى ل 4 وابخي عاوتاني عاود نشوفوا واش داكشي صحيح. دونك توجور في الميزه زيرو كتبدا لك توجور بزيرو. زيرو واحد جوج ثلاثة أربعة. شنو كاين؟ الزيرو نحيدو هذا. زيرو ابخي واحد جوج ثلاثة أربعة، ابخي الزيرو واحد جوج ثلاثة أربعة، الزيرو واحد جوج ثلاثة أربعة، الزيرو. دونك كنتمنى بلي الامور راه واضحه واصلا واضحه. ما فهمتوا شي حاجه عاودوا عاوتاني الفيديو. ابخي غادي نتلاقاو في الفيديو الجاي اللي غادي نديرو دوزيام اكزومبل اللي كتعلق بالكونتور اسانكرون، ولكن في هذا الوقت دابا في الفرون ديسوندون، ولكن بالموديلو 10. دونك يمشي يحسب ليا. دونك اش كيعني من الموديلو 10؟ يحسب ليا من 0 حتى ل 9. اون فوا بغا يافيشي لك 10 يافيشي لك عاوتاني 0 1 2 3 4 اكسيتيرا. دونك كنتمنى لكم التوفيق ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.